صحيح لوحة معنوية لكن لها كثير معاني كمان، خاصة بهي الفترة الصعبة اللي مرينا فيها نحن كلنا بالحي. هي الوباء المرض كورونا يلي عدى على العالم كله، يعني شكل خطر على حياة البشرية بشكل عام. وكمان ممكن نقول نحن هون بحي الشيخ مقصود كمسدة حبينا نكرم يلي له يعني الفعال، جهود الفعال اللي بذلوها بهي الأزمة لحتى يقدروا يسيطروا على هالوباء. والحمد لله بتكاتفنا مع بعض قدرنا انه لهلا ما سجلت ولا حالة بالشيخ مقصود. ناضلوا وتعبوا معنا بهالحواجز كثير رفقاتنا من المجالس الصحي، حطيناهم كوادر. دور بتوعية الشعب كمان، وكان في دور للإداريين كمان مثل ما قلتوا، وكل اللجان والكوادر نحن بنتشكرهم، وإيش ما يعني إيش ما قدمنا لهم قليل للمجهود اللي بذلوه بظل هي الأزمة، يعني أزمة عالمية ما هي أزمة هينة. الأنظمة العالمية الكبرى يعني وقفت في موقف حرج أمام هي الجائحة، فلذلك نحن يعني إيش ما قدمنا لكم قليل، يعني أنتم سبحان الله ملائكة الأرض، يعني الكادر الطبي هن الملائكة، والله يعطيكم العافية، وإن شاء الله الكل بي يعني الله بيحمي الجميع إن شاء الله، والله يعطيكم العافية. جميع المؤسسات في أحياء الشيخ الأشرفية والإداريين والأحزاب اللي ساعدونا في نشر التوعية وفي الرقابة الصحية طبعا مساعدتنا.